بسم الله نبدأ. الأخوة والأخوات الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله، وأحييكم في هذا الصباح الطيب المبارك بهذه النخبة والوجوه الطيبة. خير ما نستهل به هذا المؤتمر آيات بينات من كتاب الله العزيز. الأخ الأستاذ محمد الصغير تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما. شكرا. في البداية أنوه لنقطة هامة يجب على الجميع أن يعرفها. خلال التحضير لهذا المؤتمر تم الاعتذار من قبل بعض الأشخاص بحجة أن هذا المؤتمر قد تم تمويله بالكامل من قبل الحكومة، وبصفتي المشرف على أعمال هذا المؤتمر ومنذ اللحظة الأولى هذا المؤتمر ممول بالكامل من حزب الرفاه. لا توجد أي جهة على الإطلاق لا حكومية ولا غير حكومية لها علاقة بهذا المؤتمر. النقطة الأساسية أننا قمنا بالاتصال. أنا لست عضوا في حزب الرفاه، ولكن قمنا بالاتصال مع وزارة التنمية السياسية، هذه الوزارة التي بالأصل وجدت لخدمة العمل الحزبي، ولكنهم اعتذروا حتى لإرسال موظف واحد ينوب عن هذه الوزارة. لذلك هذا المؤتمر الأول من نوعه تصدى له حزب الرفاه الأردني من الألف إلى الياء، ماليا ومعنويا وكل شيء. لذلك لا علاقة لا لحكومة ولا أجهزة حكومية بهذا المؤتمر. أرجو الجميع أن يعلم ذلك. أستاذ محمد الشوملي، أرجو أن تتفضل إلقاء كلمة قصيرة قبل البدء بفعاليات هذا المؤتمر.
الرحمن الرحيم. فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس يمكث في الأرض. صدق الله العظيم. حضرات الإخوة والأخوات الكرام، أسعد الله أوقاتكم بكل الخير، مع الدعاء إلى الله العلي القدير أن يكلل هذا المؤتمر بالنجاح وأن يسوده الحوار الهادئ العقلاني للوصول إلى ما نرجوه جميعا، خدمة لهذا الوطن الغالي ومواطنيه. ونحن اليوم نستضيف هذا اليوم هذه النخبة الطيبة من أبناء الوطن الذين لبوا دعوة حزب الرفاه الأردني للمشاركة في مؤتمر البحر الميت للحوار الشعبي. هذا المؤتمر الأول هو من نوعه الذي يتصدى لإقامته حزب أردني على مدى ما يقارب 20 عام. يأتي هذا المؤتمر أيها الإخوة والأخوات في ظل أوضاع غير طبيعية تسود الوطن، وفي ضوء ما يجري من تطورات من هذه الأيام، إنها تطورات تعمل على تغيير وجه عالمنا العربي بعد سقوط العديد من الأنظمة من خلال ثورات شعبية سجلت انتصارات في سبيل الحرية والكرامة والعدالة الاجتماعية. وندرك أيها الإخوة أن هناك أنظمة أخرى آيلة للسقوط، وما علينا سوى الانتظار قليلا لنرى استكمال هذا المشهد في العديد من العواصم الأخرى التي ابتلاها الله بأنظمة متسلطة قمعية لها أن تزول تحت وقت ثورات شعبية مباركة عقدت العزم على التحرير من هيمنة هذه الأنظمة واستبدالها. أيها الأخوة أيها الأخوات، لا شك لحظة بحرصنا جميعا على هذا الوطن وخوفنا من المستقبل. نحن لسنا ببعيدين عن ما يحدث حولنا، ولا يجوز لنا أبدا أن ندفن رؤوسنا في الرمال. فالحقيقة فمن منا كان يتوقع كل ذلك الذي جرى في القاهرة وتونس وليبيا والحبل على الجرات. من كان منا يتوقع أن تتهاوى أنظمة بوليسية كتلك التي سقطت. إن البندقية أيها الإخوة، إن البندقية عندما تواجه الشعب الأعزل فإن الانتصار حتما سيكون للشعب، وعندما تتصلب مواقف النظام أو مواقف أي نظام باتجاه مصالح ومطالب شعبه فإنه حتما زائل وإلى مزبلة التاريخ. وعلينا في الأردن أن نتعلم تجارب الشعوب، وعلى أصحاب القرار الإدراك بأن الشعب مطالبا لابد من تنفيذها وتلبيتها، فإن الشعب له مطالب لابد من تلبيتها وتنفيذها. أما استغفال المواطنين ومحاولة ذر الرمال في العيون فهذا ما لا يمكن القبول به أبدا. إن أي إغفال أو إهمال ولا مبالاة إزاء مطالب الشعب لا يعني سوى الصدام. وعلى أصحاب القرار في هذا الوطن الانتباه جيدا مع ضرورة الإسراع في تحقيق الإصلاحات الجادة، لا مجرد ترقيعات هنا وهناك ومحاباة للفاسدين الذي بات الشعب يؤشر عليهم بالاسم. ومن حق الأردنيين أيها الإخوة أن ينعموا بالحرية والديمقراطية والعدالة وحقوق الإنسان
ومن حقهم الحصول على مكتسباتهم والقوانين المحترمة التي تحمي هذه المكتسبات، ومن حقهم حياة حرة كريمة بعيدة عن استقلال ذوي النفوذ والبطون المنتفخة الذين نهبوا خيرات هذا الوطن ومقدراته وثرواته وماله العام. أيها الأخوات، أيها الإخوة، نعم، لا يجوز أن نغفل عن ما تم من إنجازات إصلاحية في الأردن. صحيح إنها لم تكن على مستوى الطموح، ولكنها تمثل خطوة هامة في هذا الطريق الطويل، ويجب علينا جميعا أن نقف صفا واحدا في سبيل حماية هذه المنجزات والبناء عليها مستقبلا، مطالبين الحكومة الجديدة تلبية وتنفيذ رؤى جلالة الملك الإصلاحية وعدم الالتفاف عليها كما عملت الحكومات السابقة. وإذ أحييكم وأقدر حضوركم للمشاركة الفاعلة في هذا المؤتمر، فإنني أتمنى ومعي كل الحضور والمشاركين أن تكون حواراتنا ونقاشاتنا على مستوى المسؤولية والهدف. فنحن اليوم أيها الإخوة أمام مسؤوليات جسام وأحداث فاقت تصوراتنا، فهذا مؤتمركم سنستمع إليكم بآذان صاغية وقلوب لا تريد إلا كل الخير لهذا الوطن وأبنائه. اسمحوا لي أيها الإخوة، اسمحوا لي هنا أن أوجه خالص الشكر والتقدير لمن كان وعلى هذه الصورة وجميع هذه النخبة الطيبة في هذا الحوار الشعبي الأول من نوعه، الأخ العزيز الدكتور محمد أبو بكر، والأخ الكاتب الأستاذ أحمد دحموس، والأستاذ جمال الخطيب رئيس اللجنة التحضيرية، والدكتور أمجد شموط الذي ساهم مساهمة كبيرة في إعداد ورقة العمل المقدمة للمؤتمر إليكم، وجميع كل من شارك وساهم في إنجاح هذا المؤتمر. فشكرا لهذه الجهود الطيبة وهذا العمل الوطني الذي نعتز به جميعا، ونتمنى له كل التوفيق والنجاح. مرحبا بكم مرة أخرى أيها الإخوة، وطاب يومكم أيها الأعزاء الأفاضل، ونترك لكم الساحة والميدان. وحفظ الله الوطن وقيادته الهاشمية. وأذكر أيها الإخوة والأخوات الكرام بأن هناك ورقة عمل مقدمة للمؤتمر من حزب الرفاه وسوف توزع عليكم جميعا. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات، وبسم الله وعلى بركة هذا المؤتمر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، الجلسة الأولى بعنوان ربيع